طيب يا عم ضربوا ليه طب يا عم انت عندك كم سنه وعنده كم سنه عندي 27 سنه وهو عنده كم سنه عنده 13 يا عم ده ارجل منه انت عامله ليه كده يا عم انت ليك عند عنده ايه عشان تعامله كده يا عم ممكن اخطفك دلوقتي واقول لك اوريك شكرا يا ناس شراب يتحدى الجزمه وداك في الصدر وامنع الكح اهم حاجه الشراب يا كابتن شراب فردتين ارض كهربا شرابات نظيفه تقيله وخفيفه اهم حاجه الشراب يا كابتن ايه يا عم ايه يا عم عبوس عامل ايه دلع. انت بقيت بره البيت امبارح ليه كنت عند ستي انا اصلا ساب البيت عشانك ليه يا حبيبي عشان انت بتاخد فلوسي عشان انا ايه يا بابا تاخد فلوسي يا ابني يا حبيبي انا الفلوس دي بحوشها لك عيب لما تقول لاخوك الكبير بتاخد مني فلوس وفين الفلوس دي انت بتعمل بقى حاجات وحشه وانا بشوفها يعني ايه بعمل حاجات وحشه حاجات بقى وخلاص انت ازاي بتكلمني كده اصلا عايز الوقت عموما انا جاي عشان اقول لك ما تزعلش مني دي اول حاجه تمام تاني حاجه انا بس اخوك مزنوق دلوقتي في 20 جنيه وانا بالليل لما اروح البيت هديها لك انا مش معايا فلوس انا لسه اصلا نزل الوقت حالا نازل ايه يا علي احنا دلوقتي الساعه كام احنا الساعه 4 يا علي ده اخويا يا باشا مالكش دعوه ماشي صح اخويا يا جماعه اخويا اه ياخد الفلوس يعمل بيها حاجات وحشه عيب يا ابني الكلام ده يا ابني عيب يا عم حاجات وحشه يعني ايه كده صح اخويا يا جماعه في ايه طب بتعاملوا ليه كده صح اخويا الصغير بتعاملوا ليه كده يا عم انت ليك عند عنده ايه عشان تعاملوا كده يا عم بالراحه طيب يا باشا خلاص اقول لك اخويا الصغير اخويا الصغير ماشي يا عم اخبار ما عايز يعمل شيء يا عم اخويا الصغير تربيت بيتك ياخد فلوس مني مش معايا انا اصلا ما انت بتبيعها زي الفل يا عم وربنا فتحها عليك يا عم انا مش معايا فلوس يا باشا هو صغير يا احلى سيدي احلى سيدي هو بيبيع زي الفل يعني انت عايز منه فلوس عايز كام انت لا دي حاجه حضرتك لا لا اديني ليه يا فندم انا هو اخويا انا بس اكسب بس انت عايز كام لا لا انا عفوا انا باخد من اخويا فلوس ايوه ماشي عايز كام يلا يلا خلاص انت مش معايا يا عم مش كده صح طب كده واحد لله عايز كام كده بس واحد لله اخويا يا عم طب ماشي اخويا كده يا عم عايز كام عايز كام عايز كام لا انا عايز منه فلوس عادي ايوه عايز كام يعني عايز كام يعني ماشي اخوك دلوقتي راجل على الله بيسترزق انت بالعافيه سؤال اقنعني مش بالعافيه ولا حاجه بس خلاص لما تروح انت ليه محسسني ان انا واحد متسول يا عم مش متسول كلنا على الله زي حالات بس انت لما تروح واحد ده يقول لي خد فلوس يا عم ماشي عادي ما هو شاف الموقف ما شافش يعني انت كبير تاخد من الصغير انت بتتكلم ازاي يا باشا هو اخويا باشا بتراك ازاي يا عم هو بيكسب يا عم انت مالك بيه ان شاء الله مالك بيه بعد اذنك سيبه وامشي مش ناقصه هي عشان الواحد ما يتعصبش عليك بعد اذنك اتكل على الله عشان ما ينفعش يا جماعه يا عم ماشي انت اللي بتعمله ده عيب ساكن فين يا حبيبي اضربوا ليه طب انت شوف اضربوا ليه هو قالك بقى ايه ده طيب يا عم اضربوا ليه طب يا عم ايه يا عم بالراحه يا عم في ايه العظيم يا رب انا مش همشي يا عم نفسي اشوفك في البيت عشان الامور ما تتوترش والناس عشان خاطر هو بيعمله في الشهر 6 7 انت ما متعصبش انت متعصب ليه يا عم انت ما بترد على هذه السؤال انت بتخلص شغلك الساعه كام بخلص شغل الساعه 4 و5 طب يا باشا بعد الساعه 4 ل 5 ما بتنزلش ليه عشان تسترزق جنبه انا بقى انت تيجي تاخد منه ما تقول له انت بتعلمني تشتغل ازاي وتشتغل جنبه وبعدين انت المفروض بالعقل كده اللي انت بتعمله انت عندك كام سنه وعنده كام سنه عندي 27 سنه وهو عنده كام سنه عنده 13 سنه يا عم ده ارجل منك ايه ده يا عم الكلام ده يا عم ايوه ارجل منك هو الكلام كده يا ده انا اللي كنت بربيك انت عيل صغير يالا ايوه واخدك على ايدي انت كده كنت واخدك على ايدي يا اهبل عايز ايه برضه عايز فلوس لغايه لما اروح مش معايا باخد فلوس يجيب بقى حاجات وحشه ايه اللي حاجات وحشه يالا انت عبيط برضه بتمد ايدك عليه برضه بتمد ايدك عليه عبيط حاجات وحشه مالك بيه يا عم مالك بيه يا عم انت بتاخد فلوس من ده يا عم بتاخد فلوس من ده يا عم اخوه ولا يعرف وايه اللي جاب الشبه للشبه والله اخوه اخوك ده اخوك اخوك كبير وبياخد فلوس اوريك البطاقه يعني يا اخي عيب عليك يا اخوك كبير وتاخد منه هو فلوس
يعني من الفكره اللي هو يعني شغال وانا شغال فاهمني بنساعد بعضينا. لا مفيش الكلام ده، المفروض انت الكبير انت اللي تساعد الصغير مش الصغير يساعدك انت. طب انت بتمد ايدك ليه يا باشا؟ احنا بنتكلم بالبوق ان احنا ناس يعني لا يا عم الناس محترمه يا عم على عيني وراسي. ايدك على الصغير، انت بتمد ايدك على الصغير عشان تاخد منه فلوس. لا ما ينفعش يا ابني. طب ما انا ما كنت بديله فلوس يعني. يا عم وايه المشكله؟ ده حقه عليك. تفضل طول عمرك تديله ولا انت تربيه وتعلمه كل حاجه؟ يا عم يشرب حاجات وحشه تضربه ده كبر. ده لو الدين ولا الصلاه بتيجي لغايه سن 12 ما تضربوش. اهدى يا ابني. هو بيكسب قد كده يا جماعه؟ ايه يعني بيكسب يا عم؟ بعرقه يا عم. اقسم بالله انا رنك علقه في البيت لما نروح. والله ما تعرف تعمل ايه. يعني عشان ممكن انت ما تطلعش من هنا اصلا. ما تطلعش من هنا؟ اه والله. لا على فكره يا باشا انا محدش يعرف يكلمني، انا راجل دلوقتي في الشارع ولا بعتدي على حد. طب تعالى ممكن اخطفك دلوقتي واقول لك اوريك مش هتروح من هنا ازاي. ممكن ايه؟ ممكن اخطفك دلوقتي. طب تزعل لي مثلا انا مش زعلان يا جماعه. انا بس بالراحه يا باشا. يلا يا عم بلاش نشيل عليكم ربنا بجد. يلا عيب يا باشا الكلام ده، احنا بنتكلم ناس محترمه يا باشا. انا محترم بس من عم. طب انا ما قلتش حاجه. اقول له احترم بيتفرج الناس على اخوك في الشارع. طب نتكلم بالراحه. رحت فين؟ نتكلم بالراحه. شغال فين؟ انا بستلف كل فلوس وبديها له تاني. اخوات يا جماعه، اخوات انت راضي عن ايه؟ باخد منه فلوس بديها له تاني يا جماعه. في ايه؟ الاخوات لبعضها يا جماعه. بس انا ما تعملوش كده. انا بشتغل يا جماعه والله. ماشي يا عم، هو شغال وسيبوه شغال. مش شغال بس انت يا ابني. هو انا اللي بصرف عليه. انت بتتكلم كلام معايا يا عم. هو اللي عايز. يا عم روح اي حته وتعالى هنا تاني. اجي ورايا برضه. ماشي اجي ورايا يا عم. تعالى ما تخليش اضربه. الله يكرمك والله تقفل معايا اضربه. شوف يا بابا انت ماشي كده. تعالى ولو راجل يمد ايدك عليه ده بيكسب في اليوم يا عم بتاع 500 جنيه. طب ما يكسب يا عم. بيعملوا في اليوم 1000 جنيه ده. هو ما يعرفوش اللي هو بيعمله عشان اكل عيش. لو كلنا بنجري. طب ما انا كمان برضه بشتغل دلوقتي. هو عمال يضربه يا عيني. عمال يضربه. هو ده بيضربه. انت بتضربه ليه؟ هو شقيان بيئه وانت بتشرب بقى. تاخدها منه ليه؟ عشان تشرب بيئه صح؟ انا ده ما انت رايح بيشرب. امال ايه طيب؟ انا هو كل حاجه شرب. بياخدها منك ليه الفلوس؟ بيروح يعمل بقى حاجات وحشه يا ابني. عيب. طب انت مصدقه ليه مش مصدقني انا؟ يعني ايه اللي مخلاك مصدقه؟ عشان طريقتك معاه بس كده يعني؟ اه هي بس كده. يلا يا عم. يلا يا عم. يلا باشا انت رايح فين؟ مفيش حاجه يا عم. مفيش حاجه يا عم صلاح. عجبك كده يا علي؟ عجبك اللمه انت دي كده؟ يا باشا عيب يا باشا. ما ينفعش. تاخد الراجل بيشقى بيها وانت تروح تشرب بقى وتقول لي عيب. انا ما بشربش حاجه يا جماعه. امال ايه طيب؟ انا يا جماعه انا مزنوق يا جماعه. باخد من اخويا فلوس. انا بشتغل وهو بيشتغل. اوريك كان ليه الشغل. واقف هنا عشان هو بشتغل انا. هو بيشتغل. حاضر يا جماعه. الف شكر لكم كلكم يا جماعه. انا بشكركم كلكم يا جماعه. طيب يلا بقى. الله وسيب الراجل يشوف.